الله يقول عن النبي صلى الله عليه وسلم: قل إنما أنا بشر مثلكم. لكن علماء الشيعة يصفون الأئمة يقولون: أجسادهم من نور وأرواحهم فوق تصورنا. الأئمة أجسادهم من نور وأرواحهم فوق تصور الخلق، والله يقول عن النبي صلى الله عليه وسلم: قل إنما أنا بشر مثلكم. ثم يقول هذا المعمم الهالك محمد الحلو كما سنرى الآن، يقول: بما أن الله نور السماوات والأرض لكن لا نعرف ماهية نور الله، فأيضا كذلك لا نعرف ماهية نور الآئمة. يعني الآئمة هم الله عند هؤلاء. من الآئمة عليهم السلام لابد أن نقف على بعض شأنهم. نور، أجسادهم نور، أرواحهم فوق تصورنا. لا يمكن أن نقول أنها نور، أنوار، لكن هل هذه كهذه الأنوار؟ لا نعرف. هل أحدنا يستطيع أن يعرف نور الله تعالى؟ الله نور السماوات والأرض، مثل نوره كمشكاة. شنو هو النور؟ شنو هي المشكاة؟ مثل نوره كمشكاة. شنو هو المشكاة؟ ماهية هذا النور لا نعرفه. كذلك المعصوم. لذلك الإمام الصادق عليه السلام يقول: نحن من نور ربنا كشعاع الشمس من الشمس. نحن من نور ربنا كشعاع الشمس من الشمس. نفس هذا المثل اللي قاله هذا المعمم يقوله النصارى في إثبات ألوهية المسيح. يقولون ماذا؟ يقولون أن الشمس وشعاع الشمس واحد، وهذا يثبت أن المسيح والله واحد. والشيعة الآن يستخدمون هذا المثل ويقولون: نحن من نور ربنا كشعاع الشمس من الشمس، أي الأئمة من نور الله، خلقوا من نور الله كشعاع الشمس من الشمس. يأخذون من النصارى وينسبون هذا إلى آل البيت ليجعلوهم آلهة، عمائم مزيفة.